السلام عليكم. اليوم نديرو لا سويت ديال الدرس ديال ليكسيك دي جون بوليسي. كنا بقينا في 117 ديالنا درنا سؤال 7. دابا نديرو جو مونطري السؤال اللي موراه جو ديفلوب اي جو ريانفيستي. بالتوفيق لكم كاملين. نبداو هنا في السؤال. بقينا في سالينا سابعا. دابا نمشيو جو مونطرين. السؤال كيقول relie chaque mot de la colonne à la définition qui lui correspond de la colonne B. عندنا هنايا يعني جهة فيها A خصنا نلقيوها مع B. غنمشيو امبرانت ديجيتال. شنو هما البصمات؟ غنمشيو اللي كتشرحها هي جي. يعني جي هي trace des doigts laissés sur un objet complice. يعني دوك البصمات اللي كيخلي المجرم. نمشيو لا فيكتيم. لا فيكتيم هي الضحيه، يعني نمشيو نلقيوها مع كا. سي لا بيرسون كي تبي لو كريم لو ميفي c'est-à-dire un élèvement par exemple، يعني اختطاف. نمشيو تيموان اوكولير، يعني الشاهد. الشاهد اللي عندنا 3 غتمشي مع A يعني هو بيرسون كي افي سو كي سي باسي، يعني هو البيرسون اللي شاف شنو وقع. نمشيو سين دو كريم، يعني هي مسرح الجريمه اللي غتمشينا مع بي، يعني ليو او a été trouvé la victime entourée d'une rébalise jaune، يعني داك المكان اللي لقينا فيه الجريمه وكيكون مدور بالصفر. لو سيسبي يعني المشتبه فيه. نمشيو ال يعني c'est la personne soupçonnée d'avoir commis un crime، يعني هو الشخص المشتبه فيه. انكيت هو التحقيق عندنا. دي نلقيوه مع دي، يعني هو recherche des responsables du méfait، يعني البحث عن المسؤول عن القتل. question posée par la police au suspect. سي نلقيوها مع سي، يعني هو interrogatoire. هما دوك الاسئله التي تطرحوها اللي كيطرحوها البوليس على المشتبه فيه. هنا personne qui aide le malfaiteur، يعني داك الشخص الذي يساعد المجرم. نمشيو نلقيوها مع اش اللي هو كومبليس. نمشيو لدابا شوفو غوتروفي سير لا سين دو كريم، يعني داك الشعر اللي كنلقاو في لاسين، يعني في مسرح الجريمه، نلقيوها مع او، هي ديك تراس كابولور. moyen نمشيو دابا moyen qui prouve que le suspect ne se trouvait pas sur les lieux du crime، يعني ديك الوسيله اللي كتشير ان المجرم لم يكن في ذاك المكان، يعني في ذاك المكان اللي هو مسرح الجريمه، لي ليو دي كريم، يعني مكان الجريمه. نمشيو لاف 10 مع اف هو اليبي. انديس هما دوك الاشياء اللي كنلقاو في، يعني باش كيساعدونا في التحقيق. انديس مع تمشي مع جي. هو لوبجي روتروفي سير لا سين دو كريم، يعني داكشي اللي كنلقاو في مسرح الجريمه. بورتري روبو. بورتري روبو هو داك الرسم اللي كنرسمو ملي كيقول لنا شي شاهد عيان بانه شاف داك الشخص وداكشي كيوصفوه، يعني بورتري روبو il y a portrait élaboré par la police. On se base sur la description d'un témoin، يعني داك الرسم اللي انطلاقا من اقوال الشاهد. ما قالك جو ديكوفير اي جو ريانفيستي،
قالك هنا complète le texte ci-dessous avec les termes suivants. فيبر هي خيوط الرقيقة. لو كادافر هي الجثة. لا فيكتيم هي الضحية. امبرانت ديجيتال هما البصمات. غادي نستعملوها هنا دو فوا يعني جوج مرات. لو كوبابل لو meurtre. لو كوبابل هو المجرم. لو مورتر هو القتيل. غارديان دو لا بي هما حراس الامن. لا سين دو كريم هو مسرح الجريمه. هي مسرح الجريمه. انسبكتور هما المحققين. تراس كابولير هما دوك الاشياء الرقيقه او الافياف. الالياف الرقيقه. قالك سي لا فام دو لامريكان كي سينيالا لو مورتر يعني موت يعني هنا لا فام يعني زوجة الامريكي هي اللي عيطات. لو مورتر هو القتيل. غادي نعمروها بالقتيل ابري اتر رونتري شي ال يعني منين دخلت بحالاتها مع الجوج. دو غارديان دو بي عيطات للجوج اللي سميتهم لو فوكون اي لو ياكا. فير دي بيشي سور لا سين دو كريم. غادي نعمروها هنا بلا سين دو كريم يعني مشاو كيجريو ديك مسرح الجريمه افيك اوردر دو تروفي يعني كاع الله يلقاو داك لو كوبابل نعمروها بلو كوبابل يعني المجرم. دون لي ديلي لي بلو بريف يعني بواحد الوقت وجيز. لا فيكتيم نيتي با اون بيرسون اوردينير يعني قالك داك لا فيكتيم يعني داك الضحيه ما كانتش شخصيه عاديه يعني ماشي شخصيه يعني عندها مكانه ديالها. هما هنا قالوها عندها مكانه ديالها واستثمرت ملايين ديال الدولار يعني الموت ديالها غادي يجيب واحد الخساره. نمشيو ونكملو. لو فوكون اي لو ياكا سو روندير aux équinoxes escortés par des inspecteurs يعني دوك هذوك لي غارديان دو بي يعني ما مشاوش وحديتهم مشاو مع الانسبكتور. قالك هنا escortés par يعني مشاو مرفوقين بالانسبكتور يعني المفتش. elle trouve la femme de l'américaine enfoncée dans un fauteuil. نلقاو مرات داك الامريكي مدة على فوتوي. كلينو اوتوماتيكمون ديزيو بريسكو ابسون يعني يلا كتحرك عينيها بحال الا تقول غايبه نهائيا. بريسكو ابسون يعني غائبه. d'un geste de la main et leur indiquant l'endroit où se trouve يعني قالت لهم راه هو هناك يعني في داك المكان. لو كادافر يعني الجثه غنستعملوها صافي مات هو الله يرحمه يعني صافي غادي نبقاو نقولوا له جثه يعني صافي. قالت لهم لو كادافر مسيو جون سميث يعني هاد السيد هذا اللي مات كان سميتو جون سميث. ايتي الونجي ا لونطري دو سون بيرو. قالت لهم راه هو في البيرو ديالو. ان بلاي بون بنت اوكو يعني عنده واحد الجرح يعني مفتوح في العنق ديالو اوكو يعني العنق. لي دوا كريسبي سير سون فيسيول يعني وضفارو يعني في هذا في العنق ديالو. لو سون افي بواسي اون بروفوندور ان طابي بيج يعني الدم ديالو سايل على طابي بيج يعني الزربيه باج. اي افي تورني وداير اون سيشون يعني بدا كينشف. اسيت كولور امي شومان اونتر لو مارون يعني دخل في المارون المغلوق اي لو نوار يعني بحال الا تغلق داك الماء داك الدم تغلق يعني بدا كينشف كيولي مغلوق. سي كارactéristique دو فوا دو فولاي يعني بحال الكبده ديال الدجاج. ني فيبر ني تراس كابيلور مي دي زومبرانت ديجيتال يعني ما كاينش لي فيبر. شنو قلنا لي فيبر هما دوك الخيوط الرقيقه. تراس كابيلور يعني هما دوك الاشياء الرقيقه. مي دي زومبرانت ديجيتال يعني البصمات بارتو بوكو امبرانت ديجيتال يعني امبرانت ديجيتال يعني البصمات كاينين بزاف ديال البصمات. نتمنى تكونوا فهمتوا وبالتوفيق لكم ان شاء الله.